إذا كتتم للنشاط الشباب. دونك بما أن الجسم خفيف إذا القوة مطبقة من طرف الأرض عليه مهملة، إذا سيخضع على الأخير قوتين مطبقتين من طرف الدينامومتر واحد وجوج. On sait que le corps S est léger, donc la force appliquée par la Terre sur le corps S est négligeable, alors le corps S est soumis à de forces de 2 دينامومتر دياني دو دو. إذا مثل سؤال الثالث أو السؤال الثاني، مثل القوتين المطبقتين على الجسم في النقاط A و B. Représentez les deux forces appliquées sur le corps en A et B. جيم أو جواب انظر الشكل. réponse voir la figure. دونك ها هو لا فيغور ديالنا، ها هو الجسم ديال يعني الشكل. القوة مطبقة من طرف الدينامومتر دي واحد في النقطة أ. دونك كيكون الأصل من نقطة التماس ما بين الخيط الذي يربط ما بين الجسم والدينامومتر يعني النقطة أ نحو الدينامومتر، يعني أن الدينامومتر هنا يقوم بجذب نحوه الجسم اس، يعني يقوم بجره نحوه. بنفس الشيء نفس الشيء بالنسبة للدينامومتر دي جوج، يقوم بجر الجسم اس نحوه. إذا الأصل ديال القوة اف بي أو القوة المطبقة من الدينامومتر جوج على الجسم اس، يعني الأصل ديالها غادي يكون نقطة تماس الجسم اس و الدينامومتر دي جوج، دونك من بي نحو دي جوج. إذا ثم لا كيستيون سؤال قارن مميزات القوتين المطبقتين في النقاط A و B في A و B. Donc compare les caractéristiques des deux forces appliquées en A et B. Donc on fait la comparaison, comparer de forces appliquées en A et B. أول حاجة نديرو جواب جيم. جواب مميزات القوة، دونك المميزات ديالهم. دونك غنديرو مميزات القوة اف ا. اولا المميزات كنعرفو كتكون نقطة تأثير، خط التأثير، بوان داكسيون، لين داكسيون. يعني اون فرونسي نقطة التأثير هي بوان داكسيون، خط التأثير لين داكسيون. ثم أو الاتجاه لا ديريكسيون، المنحى لو سونس، المنحى هو السونس. ثم الشدة يعني تقاس بالدينامومتر لانتونسيتي. الشدة هي انتونسيتي. نقطة التأثير ديال القوة اف ا. غادي نمشي الشكل ديالي. نقطة التأثير يعني هي النقطة التي يتم فيها التماس ما بين الخيط والجسم، الخيط ديال الدينامومتر دي واحد والجسم، يعني سي لو بوان ا. خط التأثير هو الخط المار المستقيم المار من نقاط A و B. خط التأثير والمستقيم المار المار من A و B، ثم المنحى غادي نقولو من نقطة A نحو الدينامومتر من A نحو الدينامومتر دي واحد. ثم الشدة إلا شفنا أن الإبرة ديال الدينامومتر يعني كتقول لي أودي أن الشدة تشير إلى 2 نيوتن. هنا فقط غناخدو أن غادي نقولو اف أ تساوي 2 نيوتن. هذا فقط يعني حسب معطى ديال التمرين. هادو هما المميزات ديال القوة اف ا. غادي نمشيو المميزات ديال القوة اف بي، لي كاركتيرستيك دو فورس اف بي. غادي ندير نفس الشيء. دونك مميزات
مميزات القوة اف بي. دونك نقطة تأثير، خط تأثير، غادي نديروهم اون فرونسي. دونك بوان d'action, ligne d'action، خط تأثير، ligne d'action. كاين لو سونس وكاين لانتونسيتي، لانتونسيتي الشدة، لانتونسيتي. لو بوين داكسيون راكم عارفينها كاملين، هي نقطة التماس ما بين لو كور اس و الدينامومتر دي دو، هي لو بوين بي. دونك بوين بي، نقطة بي، بوين بي. دونك فوالا لين داكسيون. وغادي نقول مستقيم، غادي نقول دغوات، لا دغوات ابي، لا دغوات ابي، يعني الخط، خط تأثير هو الخط المار من ا و بي، يعني دغوات ابي. لو سونس يعني المنحى، لو سونس بي فيغ دي دو، غادي نقولو بي فيغ دي دو، يعني الدينامومتر جوج، الدينامومتر فيغ الدينامومتر دو، فيغ دي دو. توما لانتونسيتي اف، إلا شفنا لانتونسيتي نا الدينامومتر يشير إلى القيمة جوج نيوتن، يعني هنا جوج نيوتن. دونك اف بي هي جوج نيوتن، جوج نيوتن. دابا غادي نجي المقارنة. إلا شفت نقطة التأثير ديال القوة اف ا والقوة اف بي، هذه نقطة التأثير ديالها شناهي؟ هي لو بوان ا. نقطة التأثير ديال القوة اف بي سي بي. إلا شفت خط التأثير المستقيم المار من ا و بي، يعني المستقيم ا بي، المستقيم ا بي، لا دغوات ا بي، المنحى من ا نحو الدينامومتر دي واحد، هنا المنحى من بي نحو دي جوج. لانتونسيتي اف ا تيغال دو نيوتن، اف بي تيغال دو نيوتن. دونك عندهم غادي نستنتج استنتاج إذا نستنتج أن شروط التوازن، أو يعني نستنتج للقوتين اف ا و اف بي نفس خط التأثير، نفس خط التأثير، يعني الاتجاه، ميم droite d'action ou bien même ligne d'action، même direction، يعني نفس même direction، même direction. منحيان متعاكسان، منحيان متعاكسان، sens opposé، sens opposé. توما بنفس الشدة، ميم انتونسيتي، نفس الشدة. même intensité، يعني le sens opposé même direction، يعني هادو هما خصائص أو مميزات أو شروط ديال التوازن. شروط ديال التوازن ديال الجسم، الاستنتاج يعني كنستنتجو هنا الشروط
ديال التوازن. هذه هي شروط توازن جسم خاضع لقوتين. هذه هي شروط توازن جسم خاضع لقوتين.